السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بكم في فيديو جديد من مطبخ ام ضنا. هنعمل مع بعض ان شاء الله النهاردة تفريزات عصير البرتقال لرمضان. طبعا كل سنة وانتم طيبين. طبعا هنفرزه كده وهنعمل برضو العصير الخام. طبعا شكله واضح جدا. وطبعا عشان في رمضان بقى نوفر تعب بقى ومجهود ووقت وكده. يلا بينا. اضغطوا لايك، واللي ما اشتركش في القناة يشترك، ونسمي الله ونصلي على الرسول، ونعمل مع بعض التفريزات البرتقال بتاعنا مع بعض. يلا بينا. دلوقتي انا معايا كيلو جزر. طبعا قشرته وغسلته كده كويس جدا بالشكل ده كده. ومعايا نص ليمونة كبيرة. ومعايا دول 4 كيلو برتقان. معايا برتقان بسرة كبير، ومعايا برتقان بلدي صغير. هنعمل من ده ومن ده. تمام. دلوقتي هنمسك الجزر بتاعنا كده. هنقطعه شرايح رقيقة كده عشان طبعا ما ياخدش معانا وقت في السوى بالشكل ده كده. نكمل بقى كمية الجزر بالشكل ده كده، ونرجع نشوف هنعمل فيها ايه بقى مع بعض. وده شكل الجزر بتاعنا بعد ما قطعناه. هننزله بقى في الحلة بتاعتنا على طول عشان بقى نسلقه. طبعا احنا غاسلينه ومقشرينه كويس جدا ونضيف. دلوقتي هضيف عليه بقى كوباية سكر، وعصرة الليمونة، نص ليمونة اللي معانا. طبعا لازم نشيل البذر بتاع الليمون، ما نسيبوش في العصير، لان طبعا البذر بتاع الليمون وبتاع البرتقال بيدي مرارة معانا كده في العصير. نشيل البذور بتاع الليمون كلها كده بالشكل ده. ودلوقتي هنزل عليه بقى بكوباية سكر، وهغطي الجزر بتاعنا كده بالمية، وبعد كده هنسلقه بقى على النار. يعني مجرد المية تغطي الجزر بس، وبعد كده هنسلقه على طول. يلا نرفعه بقى، نغطيه كده وهنرفعه على النار يتسلق، وبعد كده هنشتغل في البرتقان بتاعنا. طبعا البرتقان بتاعي انا غسلاه ومنشفاه خالص، طبعا نضيف. دلوقتي هنبدأ بقى نقشره كده بالشكل ده. طبعا التقشيرة دي سهلة وسريعة وبتوفر معانا الوقت. يعني اما نقشره بالطريقة دي هنخلص الكمية معانا في اسهل في اقرب وقت، يعني مش هتاخد مننا وقت كتير. نشرحها من بره كده بالسكينة، ونقوم مطلعين القشرة بقشرتها كده. طبعا لازم البياض اللي بيبقى على البرتقانة ده نقشره كويس كده بعد ما نخلص وننضفه خالص، عشان البياض ده هو اللي بيعمل معانا المرارة في العصير. البذر والبياض اللي في قشر البرتقان ننضفه كويس عشان يبقى العصير بتاعنا حلو كده وطعمه حلو وميبقاش فيه مرارة. نبدأ نشيل البياض بقى زي ما احنا شايفين كده. لو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسونيش في اللايك.
دلوقتي بقى انا هجيب البرتقان اللي هو اللي بسرة اللي قشره تخين، وهبشر منه القشرية البرتقانية بس، يعني من بره بس الجلدة البرتقانية كده، ما نحاولش ان احنا ننزل من الابيض ده كده. هنشوف ايه، بالراحة كده واحنا بنشتغل، وهنشوف بقى شكل البرتقانة بتاعتنا يعني اخدنا منها ازاي الغامقة. بس شوف الابيض ما بانش معانا خالص اهو، عشان زي ما اتفقنا ان الابيض ده هو اللي بيمرر في العصير. انا هبشر بس برتقانتين كده، اخد قشرهم البرتقاني عشان نضيفهم على العصير. وده كمية البرتقان بتاعتنا بعد ما قشرناها. وده حبة طبعا قطعتهم كده اعملهم في العصارة اليدوي عشان اضيفهم على العصير المركز، بدل ما نزود مية يبقى نحط عصير من فريش من اللي في العصارة في الخلاط مع باقي باقي البرتقان والجزر، عشان يبقى العصير بتاعنا كده خام وحلو، وما يبقاش داخله مية خالص. طبعا لو ما عندناش عصارة زي دي كده، نقدر مثلا نستعمل، نجيب مثلا بولة كده ونجيب كوباية تكون يعني من تحت كده مشنشرة كده، ونقلب الكوباية ونجيب قعرها كده مشنشر، ونعمل فيه البرتقانة كده زي العصارة بالظبط، وهتدينا نفس النتيجة. طبعا ما بتعديش اي طفل ولا بذر ولا اي حاجة خالص. هنبشر بقى بقية البرتقان بالشكل ده، وهنرجع بقى نقطع البرتقان التاني كده شرايح كده او حلقان. وطبعا لازم ضروري جدا نشيل البذر زي ما احنا اتفقنا ان البذر هو اللي بيمرر العصير بالشكل ده كده. ما نحاولش ان احنا نسيب فيه بذر خالص، لان بذور البرتقان بتدي مرارة في العصير. هنقطع برضو باقي البرتقان بنفس الطريقة، ونشيل برضو البذور. ضروري ضروري نشيل البذور عشان ما نرجعش نندم وتعبنا يروح في الفاضي. متنسوش تحطوا لايك، واللي ما اشتركش في القناة يشترك، وفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكم اشعار بكل فيديو جديد. هنقطع طبعا كل كمية البرتقان بتاعتنا بنفس الطريقة دي كده. وده كده الكمية بتاعتنا بعد ما قطعناها كلها كده ونضفناها من البذور كويس. دلوقتي بقى نبدأ نضرب العصاير في الخلاط. طبعا ده العصير الفريش اللي احنا عاملينه في العصارة. دلوقتي بقى وده شوية القشر البرتقان الغامقين الاورانج اللي من القشرة الخارجية اللي بره اللي احنا بشرناها. وده بقى الجزر بتاعنا بعد ما استوى طبعا وبرد معانا شوية.
هو يعني هو دلوقتي دافي بس مش سخن جدا. وطبعا سلقه يعني سلقينه مثلا 80% كده، مش السوى اللي قوي برضو. ودلوقتي بقى هنجيب بقى شفشة الخلاط، وهنزل بالعصير اللي في العصارة كده. ده عشان ما ننزلش بايه بمية، عشان العصير بتاعنا يبقى خام مركز. هننزل عليه بقى بكمية من البرتقان كده. على حسب ما الخلاط بتاعنا ياخد. ودي كوباية سكر. طبعا السكر بتاعنا زيادة شوية، واحنا سالقين الجزر بكوباية سكر. بس ده طبعا عشان هيبقى مركز، وهنخففه بمية ساعة الاستعمال. ننزل بقى بكوبايتين من الجزر اللي احنا سالقينه بالمية بتاعته. يعني يعني هنملى كوباية كده على حسب المية اللي تنزل فيها، هنضرب فيها العصير مع العصير اللي احنا عصرينه في العصار، ما نضيفش اي مية خالص. وهنا هنزل بقى بقشر البرتقال اللي انا بشرته، وهنضربه بقى في الخلاط، ونشوف بعد كده بقى قوامه مع بعض. ضربناه بقى في الخلاط، دلوقتي بقى هنصفيه. ما شاء الله، لونه جميل جدا، وقوامه جميل جدا، وقوامه حلو ولونه حلو جدا. طبعا عصير مركز، مش ميه بقى ومش خفيف كده. طبعا ده هنخزنه بالطريقه دي كده. وعند الاستعمال هنطلعه. طبعا احنا هنحطه في الفريزر يفك، وما يفك خالص من التلج هنخففه بقى في في كميه ميه بارده وخلاص. ده شكله بعد ما صفناه، وده قوامه. اللهم بارك، جميل جدا. بجد تحفة، بجد رائع، جميل جدا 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 فوق ما تتصوروا. وطبعا الكمية دي انا هطلع بقى لسه هضرب برضو ضربة زيهم برضو كده في الخلاط، وهنرجع بقى نشوفها مع بعض. طبعا الكمية دي هتتضاعف معانا وبزيادة كمان. نخزن بقى البرتقال الشرايح ده بقى كده طبعا لوقت ما نحب نعصر بقى، ولا نخلص العصير المركز الأول، وبعد كده هنشتغل من ده. نرص شرايح البرتقال كده في الطبق، وعليها بقى حبة شرايح من الجزر كده. طبعا ما مش بنكتر الجزر قوي برضو، عشان طعمه ما يبقاش ظاهر في العصير، انما كمية بسيطة هتظبط اللون وهتقل القوام، وبيكون طعمها مهوش ظاهر في العصير بالشكل ده كده. هنعبي بقى الكمية كلها ونرجع نشوفها مع بعض. وده شكلها العصير بتاعنا بعد ما صبناه كده في الأكياس. وال وال والعصير والبرتقال بتاعنا بعد ما جهزناه كده في الأطباق. ما شاء الله شكله تحفة جدا ورائع. ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم إشعار بكل فيديو جديد مني. ونورتوني في قناتي مطبخ أم دونا، وأشوفكم في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.